نختمو ليلة الجمعة بنصيحة. خوتي خواتاتي، نصيحة لوجه الله، اللي ما كيصليش يولي يصلي، راه والله العظيم ما كاين بحال الصلاة، خصوصا صلاة الفجر، يعني تنعس وتفيق وتصلي وانت مرتاح. الانسان يحاول يولي ينوض يصلي الفجر، حيت هاد الشيء اللي طاري في هاد البلاد ماشي عادي، كل شيء ولا ضد الاسلام والمسلمين، والشباب اللي يلاه بداو حياتهم ما بقاو عارفين اش من طريق غادي يشدوا، تلفهم اعداء الدين. الله ياخذ الحق في اللي كان حيله وسبابه. كنتمنى من الله نشوف بزاف ديال الناس كتفيق تصلي الفجر في الوقت ديالها. الانسان اللي كيصلي الفجر وكيحافظ على الصلاة ديالو في وقتها، الشياطين ما يقدوش يشوفوها، وانما كيسمعوا غير الخطوات ديالو فقط، يعني ما يمكنش يتمس بالشيطان او السحر، كتكون عنده حماية من الله سبحانه وتعالى. واخا شياطين الانس اخطر من شياطين الجن. صلاة الفجر هي مقياس حبك لله عز وجل. اللهم اجعلنا من أهل الفجر حبا وليس فرضا. تصبحون على واقع أجمل.